النهاردة حبيت أجدد وأغير في شكل الحيطة دي لأن شكلها ما كانش عاجبني خالص. طبعا حبيت ان انا اشارككم التجربة دي. اولا هي العلبة دي بتاعت العداد بتاع الكهرباء، هما لسه مركبينها جديد فعملوا حواليها بالاسمنت زي ما انتوا شايفين كده، وشكلها ما كانش حلو خالص. فبدأت اول حاجة ان انا احط معجون على الاسمنت ده وافرده كويس، بس المعجون اللي عندي للأسف كان قديم شوية فلونه كان مغير، بس مش مشكلة هيقضي الغرض معانا. أهم حاجة هبتدي ان انا اغطي بيه كل الاسمنت، وهحاول على قد ما اقدر ان انا اخلي الحيطة كلها تكون مستوى واحد. وبعد ما خلصت المعجون اتأكدت انه نشف كويس، وجبت قطعة من الصنفرة وبدأت ان انا اصنفر المعجون عشان يبقى كله سوا واحد، لو في اي زوايد بتشال بالصنفرة. دلوقتي بعد ما خلصت صنفرة عملت درجة لون لبني، حاولت ان هي تكون قريبة شوية من درجة الحيطة، لكن معرفتش اجيب نفس الدرجة بالظبط لان الدهان ده قديم شوية، وكمان عشان ما كانش عندي دهان بلاستيك فاستخدمت دهانات زيت، لان كده كده انا هرسم الرسمة بالالوان الزيت، فقلت مش مشكلة بقى نعمل كمان البطانة بتاعتنا من الزيت. وعايزة اقول لكم ان شكل الحيطة اتغير تماما بعد الرسمة، وده فايدة طبعا البيت اللي بيكون فيه رسام، انه بيصلح حاجات مش هو اصلا اللي مبوظها. هتأكد طبعا ان كل الجزء اللي لونه ابيض ده هيدهن باللون اللبني، ولو حسيت ان هو محتاج وش كمان من اللون ببتدي ان انا ادهنه طبقة كمان، مفيش اي مشكلة. وفايدة المعجون اللي احنا عملناه مش ان احنا نساوي او نداري بيه الاسمنت بس، لو دهنت فوق الاسمنت على طول اولا شكل الدهان هيكون مش حلو، لان الاسمنت بيكون فيه مسام واسعة شوية، وكمان الاسمنت هيشرب مني الدهان او اللون اللي انا بدهنه. وبعد ما الدهان نشف نزلت الرسم عليه بالقلم الرصاص، وبعد كده بدأت ألون. الرسمة كانت عبارة عن كام وردة كده، طبعا حجمهم كبير عشان خاطر أغطي المساحة الكبيرة اللي حوالين الرسمة، وحواليهم برضو شوية ورق شجر عشان تكمل معايا شكل الرسمة. الورد هنلونه باللونين الأحمر والأسود، الأسود طبعا للأماكن الغامقة في الورد، والأحمر للأماكن الفاتحة. اول ما بدأت بدرجة الاسود وعملت المنطقة الغامقة في الوردة من جوه، وبعد كده بدأت ادخل معاها اللون الاحمر. طبعا لان الوردة من جوه بتكون مقفولة شوية، فالمنطقة دي بتكون غامقة شوية عن باقي الوردة من بره، وعشان كده انا بدأت الاول باللون الاسود. اهم حاجة نوزع اماكن الاضاءة واماكن الظل كويس عشان تدينا شكل واقعي للوردة، لان المناطق الغامقة اللي في الوردة هي اللي بتبين اصلا شكل الوردة، مش ان هي تبقى حاجة مسطحة، لا بتبين ان هي عبارة عن كذا طبقة فوق بعض. وده طبعا اللي انا اعتمدت عليه في تلوين الوردة. وكمان هتلاقوا في مناطق ان انا بسيبها فاتحة مش بلونها، لان دي هتكون مناطق اضاءة هتتلون باللون الابيض لكن في الاخر خالص بعد ما ارسم الورد كله. طبعا الجزء الجاي مش هيكون محتاج شرح، الوردة بلونها باللون الأحمر، والأماكن الغامقة بدخل فيها اللون الأسود، وببتدي إن أنا أسيحه مع اللون الأحمر. فأنا هسيبكم تتفرجوا على الجزء ده، وأي حاجة محتاجة شرح هبتدي إن أنا أشرحها لكم.
كده تقريبا خلصنا اول وردة، وعايزة اقول لكم اني لما خلصت الوردة دي كنت متحمسة جدا ان انا اكمل عشان شكلها كان حلو جدا، وفي الحقيقة كمان احلى من الكاميرا. بعد كده لونت وردة كمان بنفس الطريقة، ورجعت لكم في الوردة التانية عشان ما اطولش عليكم في الفيديو قوي. وبرضو استخدمت نفس الطريقة او نفس الاسلوب. الجزء اللي جوه كان غامق شوية، وبعد كده بدأت ان انا اكتر اللون الاحمر عن اللون الاسود واغمق بس الاماكن الغامقة. وهنلون الوردة التانية بنفس الطريقة. هسيبكم تتفرجوا وارجع لكم تاني.
كده انا خلصت تلوين الورد. دلوقتي هبتدي ان انا الون ورق الشجر، وهستخدم درجتين من اللون الاخضر. بس قبل ما الون باللون الاخضر غمقته بنقطة صغيرة من اللون الاسود بحيث ان هو يكون لون زيتي، عشان لما فتحه باللون الابيض يدينا الدرجة اللي انتوا شايفينها دي. استخدمت طبعا الدرجة الفاتحة مع الدرجة الغامقة، وبدأت في النص ان انا اسيحهم مع بعض. يعني في بداية الورقة من فوق كنت بستخدم الدرجة الفاتحة، وفي نهاية الورقة من تحت كنت بستخدم الدرجة الغامقة، وبسيحهم مع بعض عشان يدينا الشكل الجميل اللي انتوا هتشوفوه في الاخر ده. وهلون برضو كل ورق الشجر اللي في الرسمة بنفس الطريقة دي.
وكده انا لونت كل ورق الشجر زي ما انتوا شفتوا، وكله تقريبا بنفس الطريقة. دلوقتي عملت لون بني وهبتدي ان انا الون بيه الجذوع بتاعة الورق نفسه، وكمان هنعمل فيه الخطوط الرفيعة جدا اللي بتكون في جوه ورقة الشجر، او ممكن طبعا تتعمل بلون اخضر غامق، بس انا حبيت اكتر القاعدة واعمل لون مختلف كده فعملت اللون البني. وكده كده اصلا الفروع بتاعة الشجرة بيكون فعلا لونها بني، لكن اللي جوه الورق بيكون اخضر شوية مش بني، لكن انا عملته كله بدرجة اللون البني. وطبعا بحاول اشوف فرشة صغيرة او رفيعة عشان تعمل معايا التفاصيل الرفيعة اللي هنعملها في الورق. وطبعا التفاصيل دي بتكون رفيعة فممكن تكون مش باينة شوية في الرسم، لكن في الصورة النهائية هتشوفوها. وطبعا متستغربوش ان انا بسند ايدي على الرسم عادي، انا ما عملتش الرسمة كلها في يوم واحد، انا عملتها على كذا يوم، فطبعا كان الجزء القديم بيكون نشف خلاص، فبسند ايدي براحتي عليه. حتى لو جربت ان انا اغسل الحيطة خلاص الالوان الزيت طبعا بتكون ثابتة ومش بتتأثر بالمية. هرسم كل التفاصيل اللي في ورق الشجر بنفس الطريقة. طبعا هنا لو لاحظتوا هتلاقوا ان الخطوط بدأت تبقى عريضة مني شوية او تخينة مش رفيعة زي اللي عملتها في الاول فوق، لان خلاص كنت بدأت ان انا اتعب فكنت عايزة اخلص بسرعة، فما كنتش قادرة ان انا اظبطها كويس زي ما عملت فوق. لكن طبعا كان الافضل ان انا اسيبها واريح، ولما ابقى مرتاحة وكويسة ابتدي ان انا اعملها عشان تطلع مظبوطة معايا. بس مش مشكلة، طلع شكلها في النهاية حلو برضو مش وحش.
ودلوقتي بقى كنت بحط اللمسات الأخيرة في الرسمة بتاعتي، وهي بستخدم اللون الأبيض عشان أعمل مناطق الإضاءة اللي في الورد، اللي لو فاكرين في أول الفيديو قلتلكم هخليها آخر حاجة. وطبعا بستخدم فرشة رفيعة جدا لأننا بنعمل بيها خطوط رفيعة زي ما انتوا شايفين كده عشان تبقى دي مناطق الإضاءة. وطبعا لو وصلتوا لغاية هنا في الفيديو متنسوش تقولولي ايه رأيكم في الرسمة بتاعتي، حلوة ولا وحشة، وكمان قولولي الفيديو عجبكم واستفدتوا منه ولا لأ. لو عجبكم متنسوش تدعموني بلايك وشير عشان القناة بتكبر بيكم. ولو أول مرة تتفرجوا على فيديوهاتي أتمنى إن يكون الفيديو عجبكم، تشتركوا دلوقتي في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل الفيديوهات الجديدة. وبكده تكون رسمة النهاردة خلصت، وده شكلها النهائي. يا رب تكون عجبتكم، واستنوني ان شاء الله في فيديو جديد. باي باي.